في شيء ما صار؟ ليش تارك الضيوف وقاعد عندي بروحك؟ ما سنتي ما تتصورين سعادتي اليوم على ايش كثر. سعادتي اكبر من اني اتحملها صار. حاسس اني ودي الناس كلها تكون سعيده مثلي. الله يوفقكم ان شاء الله ويرزقكم الذريه الصالحه. اللهم امين. شفت القدر شلون؟ الزمن دار برجع دمي يختلط بدم الشمس. انا المهم عندي نوراني الحين. ما اعرف ايش كثر هي محتاجه الاهل وناس حواليها. مو اي ناس. احنا اهل يا ماسر. اهل من اول ومن تهل. زين احنا بنروح السالة. تسبقونا ولا نسبقكم ونقف مع بعض ولا شلون؟ صدقت. اول وتالي احنا اهل. خير عمو.